السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ست كبيرة في السن بتدخل لمركز الشرطة، وكانت تعبانة ومنهارة من البكا. ولما الضابط سألها عن السبب قالت له إن جاية تعمل بلاغ عن اختفاء بنتها، وليها 24 ساعة مختفية، ما خلتش مكان إلا ما دورت فيه. راحت للمستشفيات وراحت لأقسام شرطة وراحت للأهل والأقارب والأصحاب، ولكن مفيش فايدة أبدا. فجت عشان تعمل البلاغ وقدمت له كل البيانات المطلوبة. بنتها اسمها منال، عندها 22 سنة، شغالة في مصنع، وبميعاد خروجها ورجوعها من 9 الصبح ل6 المغرب. خرجت وراحت شغلها قبل اليوم، يعني قبلها بيوم، وراحت شغلها وما رجعتش. الأم قلت عليها ورنت عليها في التليفون، ولكن تليفونها مغلق. لما رجع أخوها من بره وقالت له على اللي حصل، فأخوها اتخض جدا، ازاي ما رجعتش لحد دلوقتي. راح المصنع وسأل وقالوا له ان هي مشيت في ميعادها زي كل يوم. وراحوا طبعا يدوروا ويسألوا نفس الكلام قالته للضابط اللي سجلته في البيانات. الضابط طبعا عرف ان هي طبعا مخطوبة لواحد اسمه محمود. محمود ده كان مع حماته رايح يعمل برضو البلاغ معاها على اختفاء خطيبته، وكان بيدور معاهم في كل مكان، واخواتها وكلهم، وحتى خوالها واعمامها كانوا مشاركين برضو في البحث عنها. من ضمن الأقوال اللي قالتها أم منال إن هي كل يوم الصبح خطيبها بياخدها يوديها المصنع وبيرجعها آخر النهار، بيحود عليها ويجيبها. في اليوم ده خطيبها اللي اسمه محمود قال أنا في اليوم ده ما رحتش أجيبها، لأن اتصلت بيها اعتذرت لها عشان كان ورايا فرح، وقلت لها إن هي تروح النهاردة لوحديها. طبعا البحث اشتغل من هنا ومن هنا، فضلت تدور أقسام الشرطة على اختفاء البنت، ولكن مفيش أي حاجة عثروا عليها. سألوا كذلك في المستشفيات عن الأسماء اللي جاتهم وما لهاش أهل أو أقارب أو حوادث أو كده، ولكن ما كانش ليها أثر. عدى على اختفاء منال 4 أيام. بعد ال4 أيام بتحصل حاجة غريبة جدا. ناس بتشم، كل الجيران بتشم ريحة غريبة جدا في العمارة اللي ساكن فيها محمود خطيب منال. طبعا فضلوا يدوروا الريحة دي جاية منين، الريحة كل يوم بتزيد، مفيش أي مكان للريحة. كل ما يدبوا على الجيران ده يقول لا مفيش هنا ريحة وحشة. وكذلك لأن هو ما كانتش عمارة، هي كانت برج كبير جدا وكل مليان سكنات. لما الجيران عرفوا ان في ريحة وحشة جدا في العمارة، شاركوا مع باقي الناس اللي اكتشفت الريحة، وفضلوا كلهم يطلعوا دور ورا دور ويسألوا الجيران عن مصدر الريحة، ولكن بيلاقوا نفس الرد ان مفيش ريحة وحشة عندهم. لحد ما استمر البحث لحد ما وصلوا للسطوح، اخر دور. وطبعا الريحة زادت جدا. فضلوا يبحثوا ويدوروا، واكتشفوا في عشة من عشش الفراخ ان في جثة وكمان متحللة. الريحة كانت بشعة، الناس ما استحملتش الصدمة والريحة، واتصلوا بسرعة برجال الشرطة اللي حضروا فورا، واخدوا الجثة عشان يودوها على الطب الشرعي. في واحد من الناس اللي ساكنة في العمارة دي لمح وشها. طبعا لما رجال الشرطة كشفوا وشها، هل حد يعرفها؟ هل هي ساكنة هنا في العمارة، بنت حد من العمارة؟ ولكن في واحد من العمارة قال ان دي تبقى منال خطيبة محمود اللي ساكن في الدور الخامس في نفس العمارة دي، الدور اللي تحت. طبعا على طول بتتحول الجثة للطب الشرعي، وبيتصلوا بأمها وأخواتها علشان يجوا يتعرفوا عليها ويعرفوا سبب القتل أو اللي حصل لها. طبعا بيجيبوا محمود، وطب كانت صدمة كبيرة جدا للأهل ان هم يكتشفوا ان هي ميتة، وكمان في حالة تعفن شديدة. لما جابوا تليفون محمود وفضلوا يبحثوا في شركة اتصالات عن المكالمات، لقي ان هو بيفضل يتكلم معاها كتير جدا، تقريبا بياخد اليوم كله هي وفي المصنع بيتكلموا سوا مع بعض، يعني اغلب مكالمات منال كانت مع محمود. طيب تعالوا نعرف الحكاية وايه السبب ان هي تموت في العمارة اللي فيها محمود. محمود في الاول انكر وقال اني انا معرفش ايه اللي جابها في العمارة اللي انا فيها، وانا في اليوم ده اعتذرت منها ان انا مش هروح اجيبها، ولكن
مع ضغط رجال الشرطة ومحاصرته بالأسئلة والاتهامات اعترف. بس يا ترى اعترافه ده صح ولا غلط؟ هنشوف بعدين. محمود قال ان هو خطب منال عن طريق حد قريبه، وكان خطوبة يعني تعارف صالونات، مش حب ولا قصة حب ولا حاجة. ومنال كانت بالمثل. لما راح وخطبها ولقي ناسها كويسين جدا متربية، أبوها متوفي وأمها ربتها هي وإخواتها أحسن تربية من هم وصغيرين. وافقوا على الجواز وتمموا الخطوبة، واتفقوا ان هتتم الخطوبة بعد سنة، كتب الكتاب بعد سنة من الشبكة، علشان يتعرفوا على بعض. لما محمود طلب من منال اللي هو يجي يوصلها الصبح الشغل ويرجع يرجعها اخر النهار، طبعا امها وافقت، لان هو شافت ان هو كده راجل وخايف عليها وخايف على مصلحتها، فوافقت ان هو يوديها ويجيبها، وحست ان بنتها هتكون في امان لانه خاطبها وهيبقى خايف عليها. محمود ده شغال في شركة كهرباء، واخر النهار بيشتغل في القهوة، لان هو بعد ما خطب منال كان عايز يخلص شقته بسرعة، يتأجر شقة قريبة من ناس منال عشان تكون قريبة من اهلها. ومعاه امه ست مريضة وعايشة معاه في الشقة اللي هو في البرج اللي قاعد فيه، بس امه ما بتتحركش لانها كثيرة الامراض. فأخد شقة قريبة إيجار وبدأ إن هو يجهزها، واشتغل في قهوة آخر النهار علشان يحسن من دخله ويتمم الجواز في الميعاد اللي اتفقوا عليه. وكل يوم نفس الروتين إن محمود بيوديها ويجيبها. ولكن محمود بدأ بعد شهر واتنين وتلاتة من الخطوبة بدأ إن هو يحب منال جدا جدا، واعترف لها بحبه، وهي كمان قالت له إن هي بتبادله نفس المشاعر. فطبعا محمود بيكمل أقواله، بيقول إني أنا طلبت منها إن هي تيجي تقعد معايا في البيت شوية لأني بحبها وعايزة أعبر لها عن حبي، هي رفضت. ففضلوا مع الكلام الحلو زيادة عن اللزوم والضغط عليها، فراحت له الشقة. وراحت لما أمه كانت نايمة في أوضتها وتعبانة، فدخل معاها في علاقة غير شرعية. وهي طبعا لما فاقت من الصدمة اللي هي فيها وحست بالكارثة فضلت تصرخ وتصوت، فبيحاول يسكتها ويقول لها ما تخافيش هحاول أعجل بالجواز. ولكن هي ما فضلتش، فضلت على طول تصرخ وتصوت وتضرب على وشها وتضرب فيه، وهو بيحاول يسكتها فحط ايده على بقها عشان ما تصرخش، فغصب عنه ان نفسها اتكتم ووقعت من طولها وماتت. خاف من يفوق فيها، خاف لا تكون فعلا ماتت، ما كانش مصدق من الصدمة. بيفوق فيها ما فيش خالص، لقي النفس كاتم. فجاب ملاية سرير ولفها فيها وستارة، ومن الخوف فتح باب الشقة، فضل يبص فوق وتحت علشان يتأكد ان مفيش حد من الجيران، وشالها وراح حطها في العشة اللي هي خاصة بيه هو وأمه اللي فيها الفراخ على السطوح وقفل عليها. طبعا الإشاعة دي انتشرت في المكان السكني اللي عايشة فيه منال هي وأهلها. الناس فضلت تاكل في وشهم وتقول إن بنت فرطت في شرفها وسلمت نفسها ودي ماتت أصلا مش بنت بنوت. وكمان إن أهلها وأمها ما قادرينش يرفعوا وشهم في وش الناس. فراحت الإذاعة وصورت معاهم، وطلعت الأم والأخت والأخ والأهل وقالوا ونفس اللي قالته الأم: أنا بنتي متربية أحسن تربية وبنتي شريفة وما تعملش كده، وبنتي هتتحول للطب الشرعي وهيكتشفوا إن هي ما زالت عذراء، ولو كانت بنتي مش عذراء يبقى أنا بتهم محمود خطيبها لأن هو اللي أجبرها على كده وهحولها لجريمة. طبعا بعد المداولات والناس بتقول عليهم الكلام وبتلقح عليهم بالكلام لمدة أسبوع، بعد الأسبوع ظهر تقرير الطب الشرعي اللي خلى الناس كلها اتخرست إن منال ماتت وهي ما زالت عذراء، وكل الكلام اللي قاله محمود ده كان كذب، ومنال شريفة. فضلت الأم طبعا تقول للناس والأخبار اتملت إن بنتها شريفة، والناس اللي اتكلمت في حقها وفي عرضها وشرفها اتخرست وما قدرتش تتكلم، وغير إن أمها وأخواتها رفعوا راسهم وسط الناس. أصبح دلوقتي إن محمود معرض لاتهام تاني. انت كده
ما كنت قاصد ان انت تقتلها، مش قصة انك بتسكتها. فضغطوا عليه اكتر علشان يعرفوا الحقيقة. وطبعا هو بعد ما عرف تقرير طبي شرعي وان خطته خلاص اتكشفت، فملجيش اي محاولة من الفرار علشان يطلع نفسه من المصيبة دي، واضطر ان هو بعد ضغط شديد جدا يعترف بالحقيقة كاملة. اعترف ان هو لما كان شغال كهربائي وخطب منال، فحس ان هو خد ميعاد قريب جدا للجواز وهو لسه مش جاهز، فاشتغل بآخر النهار في قهوة علشان يحسن من وضعه كويس ويحاول يخلص بسرعة. ويوم ورا يوم في القهوة بدأ يشم ريحة الممنوعات اللي الناس بتحطها في الشيشة. فطبعا أدمن في الحاجات دي وبدأ يشرب زيهم، ودماغه بدأت تروح خالص. لحد في يوم ما قال لمنال ان امي تعبانة جدا وكانت عايزة تقعد معاكي وتتكلم معاكي شوية. فقالت له مفيش مشاكل، انا هاجي اقعد معاها شوية بعد الشغل. وفعلا في اليوم ده محمود ما راح لهاش، وهي طلعت من الشغل راحت لأم محمود في البيت. وأول ما خبطت ودخلت فبتسأله هي أمك فين؟ قال لها في الأوضة نايمة. فهي بصت عليه، حست كده إن وقفته دي مش طبيعية وإن كأنه مسطول أو شارب حاجة. فبتقوله أنت شارب حاجة؟ قال لها أصل أنا واحد عزم عليا بحتة مخدرات وشربتها. فطبعا حست بالرعب والخوف وبدأت ان هي تنسحب وعايزة تخرج من البيت، ولكن هو مسك ايديها وضغط عليها وطلب منها ان هي تدخل معاه في علاقة. ولكن هي رفضت رفض تام وحاولت ان هي تخرج من البيت ودافعت عن شرفها بكل قوتها. ولكن كان هو عقله مغيب تماما، حاول ان هو يتحرش بيها ولكن هي فضلت تصرخ وتصوت علشان حد ينجدها. وطبعا امه مش هتقدر تتحرك من مكانها. فمع كتر الضغط عليها عشان يحاول يعتدي عليها وهي كانت بتدافع عن نفسها بكل قوتها، فراح ضرب دماغها في الحيط. لما اغمى عليها فضل يكتم في نفسها لحد ما ماتت. طبعا بعد ما قتلها فتح شنطتها، لقي الموبايل، اخد الموبايل وقطع كسر الشريحة فتش تاني في الشنطة لقيه 500 جنيه. اخدهم ولقيها لابسة سلسلة وخاتم برضو قلعهم لها من ايديها، ولف جثتها في ملاية سرير واخدها ورماها على السطوح في عشة الفراخ. ودي كانت اعترافات محمود اللي صدمت الأم والإخوات، لأن كانت معتمدة إن ده راجل محترم هيحافظ على شرف بنتها وشرفه هو كمان، لأنها هتكون في يوم من الأيام مراته. اتحولت القضية للمحكمة وهناك المحكمة حكمت عليه بالإعدام. طبعا الأهل والناس كلهم فرحوا للحكم ده، رغم ان منال كانت حزينة جدا على فراق بنتها، وفي نفس الوقت كانت فرحانة ان بنتها دافعت عن شرفها لآخر لحظة في حياتها. ولكن المحامي بتاعه ما استسلمش وطعن في الحكم وفضل بكل قوته يحاول يثبت اي خيط ان هو يغير الحكم بتاع محمود. وفعلا بعد سنة من تأجيل القضايا والمداولات والإثباتات تم تغيير الحكم من إعدام لمؤبد 25 سنة، والقضية انتهت على كده وراحت ضحيتها بنت شريفة ربنا رد لها حقها حتى هي وميتها. وبكده تكون قصتنا انتهت. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.